Résultat يفرحوا، وانا مانيش فرحان 100%. كي تحب تربح انت les titres لازمك تصرف. ترجي حلمنا هو Champions League. كان انا نداخل، كل ممرن يقول لك المسؤول هذاك هو الداخل فيه، على ذاك ما نجحش. حصريا ولأول مرة، حمدي المدب يتحدث لبرنامج زيتون سبور. الشيء اللي قام به والخدمة اللي قام بها سي عمار صويح زاد ما ننكروش هذا. مش معقول انت تفرض علي باش نحط ملاعبي هذا ولا نداخل فيه. انا ممرن عمري ما نداخل فيه. جمهور الترجي عنده عز جمهور وما يلزموش يتغش. مادام واحد يحب الترجي ما يحسبش. بعد 9 سنوات كرئيس، الرجل الأول للترجي الرياضي يظهر للإعلام في حوار تلفزيوني خاص. مانيش راني جيت ما نعرفش الكوره، au contraire، كان فما des joueurs باش ناخذوهم هكا في الميركاتو الجاي راني هنا موجود. ما نجمش نقول خاطر les joueurs توا انا فرحان بهم، يلزمهم يخدموا اكثر. كان كملت carrière ي راني ناخذ في prime. المدب يتحدث للجمهور، المسؤولين ورجالة الترجي، مساء الخميس 9:15 ليلا على قناة الزيتون.